السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نصحوا فيه جزء من ليكزامان فان فورماسيون PDI 2020. ليكزامان دو سانتيز الاول اللي تحط على اساس انه باقي مدن اخرى ما دوزاتش. ان شاء الله فاش غادي تدوز نشوفوا واش نقدروا نصحوهم ولا لا. دونك حنا هذا الامتحان دايرينو الناس لاي واحد غادي يحتاج انه يشوف التصحيح باش يستافد منه. بسم الله غادي نبداو. غادي نبدا من الاول، غادي نبدا من الجزء التيوريك فيه سورتو لا بارتي باز دو دوني لاننا غنحتاجوها من بعد في لا بارتي براتيك. دونك كما شفتوا بان الامتحان هو كعموما تحط بسيط، تحطت فيه لا باز دو دوني هي اهم موديل، وتحط فيه البي او وعليه غير 10 نقاط، وشوا ما بين لادو وما بين لا بارتي اتش تي ام ال وجافا سكريبت. دونك حنا اليوم غادي نبداو الباز دوني البارتي تيوريك اللي عليها 30 نقطه اللي هما لي باز، يعني الدوسي الاول. Donc, نشوفوا l'étude de cas اللي عطاونا. قالوا لنا dans le cadre des activités du festival Marrakech du Rire, le comité d'organisation veut lancer une compétition pour choisir la meilleure blague qui sera présentée sur scène. يعني الهدف عندنا حنا هو اننا غادي نخدموا واحد البلاتفورم لهاد الناس اللي كيورغانيزيو هاد الفيستيفال هذا، على اساس هذيك البلاتفورم غتمكن اي واحد يسجل البلاك ديالو، وكذلك غتمكن اي واحد يفوتي على لي بلاك باش نختاروا احسن بلاك. هذيك البلاك اللي غادي تختار غادي تدوز sur scène. Donc pour cela on veut concevoir et développer une plateforme permettant aux internautes de s'inscrire pour participer avec les blagues ou de voter pour une blague en tant que visiteur seulement. فوالا ونا لا باز دو دوني سيفونت. حنا هاد الهضره الاولى الا فهمناها مزيان كتنفعنا غير باش نفهموا لو كونسيبت جينيرال، كيسهل عليا الخدمه. حتى ما كنتش فاهمها راني تنقرا الاسئله ونجاوب عليهم بشكل عادي، ما عادي ما غاديش يخلق ليا المشكل. المهم حنا دابا في هاد لا بارتي عطاونا واحد لا باز صغيره وسهله. المعلومه الاولى او لا طابل الاولى فيل خاصه بالليبيلي والايد ديال الفيل. الطابل الثانيه بارتيسيبون اللي فيها المعلومات ديال البارتيسيبون وشكون هي لا فيل اللي كينتمي ليها. البلاغ فيها معلومات على البلاغ والعدد ديال لي فوت ديالها وشكون هو هذاك لو بارتيسيبون اللي يعني بروبوزاها، والفوت اللي فيها الايد ديال لا سيسيون والبلاغ اللي تختارت ولا دات ديال الفوت. من بعد قالوا لنا لي شون اللي تسطر عليهم راه هما دي بي كا، ولي شون اللي حداهم دياز راه هما دي اف كا، يعني بطريقه عاديه كما كنخدموا ديما. وقالوا لنا اي دي سيسيون غي ريبريزونتي ليدونتيفيون دو لا سيسيون دو لانترنوت. حنا كنعرفوا اننا باش غندخلوا يعني تتكونيكتا راه كتفتح واحد لا سيسيون، هذاك خداو هما اي دي يقدر يجينيرا اوتوماتيك ولا بوغ لانستون ما قالوش لينا. هذاك هو اللي غنعتبروه الايد ديال الفوت ديالنا. كندخل كتكونيكتا كتختار الايد ديال البلاغ، النكته اللي بغيتي ولا دات تقدر كاع طلع لك لا دات اونكور وصافي انت فوتيتي. هذا هو الهدف. دونك هنا السؤال الاول هما هنايا لي باز، يعني واحد 30 نقطه تعطات غراتويت، ولكن المهم حنا كنعرفوا ان داكشي كيبقى لحساب كل واحد والظروف ديالو فاش وجد الامتحان. دونك كيل لو رول ديال اون كلي بريمير دون طابل. انا هنا حاولت نعطيكم دي بروبوزيسيون ديالي، بديت كنصاوب فيهم على شكل دي كومونتير على اساس انني ان شاء الله من بعد غنخدم لكم لا بارتي براتيك. هذا الشيء راه نعاود ناكد لكم اننا حنا في الانفورماتيك بصفه عامه في لا بروغراماسيون ما عندناش حل واحد صحيح، ما عندناش جمله واحده صحيحه، يعني هذا فقط كيبقى اقتراح. الفكره الاساسيه تفهمها وانت كتغوفورمولي كما بغيتي. اللي ما عندوش مشكل في اللغه كيغوفورمولي مزيان بلي فراز، اللي عنده مشكل في اللغه يقدر يستعن بالرسوم بامثله باش يشرح الفكره ديالو ويوضح لنا انه فاهم، حيت لوبجيكتيف تبين لنا فاهم. يا اللغه راها وسيله، ولكن الا ما قدرتيش تستعن بهذيك الوسيله تقدر تستعن بوسائل اخرى اللي قلت لكم، الرسوم ولي زيكزامبل كيفيدوا الناس اللي ما يقدروش يبقاو يصاوبوا الجمل طوال ومقاده. دونك قالوا لينا شنو هو لو رول ديال واحد بريماري كي اولا الكلي بريمير. انا هنايا على بروبوزيسيون ديالي اون كلي بريمير هي واحد لو شون qui sert comme identifiant. هاد identifiant ستبان qui sert comme identifiant de l'enregistrement en cours. enregistrement في la base de données كنقصدوا بها اللين، يعني هاد البيكا هو واحد لو شون اللي هو اللي كيعرف لينا سطر على سطر، هو اللي كيفرق لينا ما بين السطوره. يعني هو المعلومه هاي اوترومون دي سي اون انفورماسيون اوبليغاتوار، هو المعلومه الوحيده اللي خاصها تكون ضروري
يعني هي اوبليغاتوار كي دوا تتغونسيني، خصها تكون ميمكنش ما نكتبهاش. زائد ان خاصها تكون اونيك. يعني اش اونيك؟ يعني دو زونجسترمون ديفيرون اون دي فالور ديفيرونت بور هاد لو شا. يعني جوج سطوره ما كنلقاوش فيهم نفس النمره في البيكا. البيكا البريماري كي حنا كنعرفوها ما كتعاودش، والمثال الشهير اللي كندوي عليه هو النيميرو ديال لا كارت ديالك ولا النمره الماتريكول ديال شي فاتور، ولا معروف اشنا هي البيكا. كتكون مسميه عندنا في الام سي دي ايدونتيفيون. فاش كنحولوها في الشيما ريلاسيونيل عندنا ونبداو نخدموا لا بارتي ديال باز دوني كنسميوها كلي بريمير. Voilà, donc avec laquelle on peut retrouver des enregistrements et les différencier les uns aux autres. يعني هي الوسيله الوحيده اللي عندنا باش نقدروا نفرقوا ما بين داكشي اللي سجلناه في لا باز دو دوني، باش ما نخلطوش المعلومات. كنسجلوا المعلومات ديال اي حاجه بغينا باش تنقدروا نجبدوا المعلومه ديال الشخص اللي بغيت. راه انا اهم وسيله عندي هي هذاك ليدونتيفيو، حيت اي معلومه اخرى تقدر تكرر، يقدر تكون ما دخلاتش، يقدر بزاف حوايج. فتفاديا لذلك كيكون عندنا في لاطاب ديالنا ضروري اون كلي بريمير، يا اما تتعطى باغ ديفو ولا ما تعطاتش كنزيدوها يعني كيت اوتو انكريمونتا. السؤال الثاني قالوا لنا اشنا هو لو رول ديال الكلي اترونجير. فوالا قالوا لنا هذه على 4 نقاط. انت هنا كتغوفورميلي بلي بغيتي دير شي مثال ديرو توضح فيه الفكره تاع ان الكلي بريمير تي خاصها تكون وما تعاودش، يعني وتبين انك فاهم ان الكلي بريمير هي واحد المعلومه اللي كنفرقوا بها ما بين لي زونجسترمون السطور. هذه الا بينتيها باي طريقه صافي راه كتحسب لك ان شاء الله لا نوت. السؤال الثاني قالوا لنا كيلي لو رول ديال الكلي اترونجير في واحد لاطابل. الكلي اترونجير حتى هي عندها مفهوم خاصك توصلوا لينا. انا نعطيكم لا بروبوزيسيون لكم هنايا. الكلي اترونجير اون اف كا يعني فورين كي سي ان شون كي ديكري لو لien la relation entre la table en cours, la table اللي حنا فيها et une autre table de la base de données. Voilà, donc هاد الجمله هذه انا نشرحها لكم، انت تغوفورميلها باي طريقه صافي كتحسب عندك جواب صحيح. خاصك تقول لينا سيدي بان الكلي اترونجير هي واحد الوسيله اللي كتمكنني انني في لا باز دو دوني نحتفظ بهذيك الغولاسيون اللي كاينه ما بين هاد لا طابل اللي انا خدام فيها او واحد لا طابل وحده اخرى. دونك الا فهمنا نشرحوا ان الاف كا راها كتربط ما بين لا طابل ديالنا وشي طابل وحده اخرى صافي راه مزيان. زائد نزيدوا بان لو شون اللي كيكون هو اف كا في هاد لا طابل اللي خدامين فيها راه ضروري ما قدرنا نعطيوه اف كا الا انه كان يعتبر كلي بريمير في لا طابل الاصليه ديالو. هذه هي الجمله اللي عطيتكم هنا. يعني لو شون كي اف كا دون لا طابل اون كور اللي حاطين حدا حنا فورين كي دابا راه il doit être une clé primaire في لا طابل الاصليه ديالو. فوالا هذه هي الفكره اللي عندنا. سؤال رقم 3 دوني لي كونترانت دانتيغريتي ريفيرونسييل. انتيغريتي ريفيرونسييل هي الاف كا ديال الفورين كي سو تروف دون لو شيما سويفون. دونك الا طلعنا اللي لقينا حداها كلي اترونجي غنهزوها، عندنا هذه وعندنا هذه وعندنا هذه. فوالا قلنا هما يعطيوهم لينا. دونك انا جيت وعطيتهم لكم غنقولها هما كاين الايد دي تقدر ديرها في جمل تقدر تكتبها صافي. المهم كاين عندي 3 تقدر كاع تقول كاينه لا كونترانت ريفيرونسييل اللي كي ريبريزونت لا ليزون اونتر لا طابل فوت اي لا طابل بلاغ اي لا كونترانت كي ريبريزونت لا ليزون اونتر لا طابل بارتيسيبون اي لا طابل بلاغ اي كذا. المهم انت تديرها في جمل ولا كتبها ولا سي با غراف. فوالا دونك سؤال 4 peut-on supprimer une ligne de la table participant qui a des lignes correspondantes dans la table blague? Justifiez votre réponse. هنا نفهموا السؤال. قالوا لنا سيدي واش ممكن اننا نمشيو لواحد البارتيسيبون كاين اللي هو كما كتشوفوا ها البارتيسيبون عندي في لا طابل بلاك عندي هاد الاف هنا. يعني قال لك واش نقدر نسوبريمي واحد البارتيسيبون ديجا كاين عندي في لا طابل وبشرط انه يكون مسجل عنده دي بلاك، يعني هو ديجا دافع دي بلاك ديجا دافع بروبوزا دي بلاغ مسجلهم. يعني عندي مثلا البلاغ رقم 1 راه البارتيسيبون رقم 1 هو اللي مصيفطها وصيفط البلاغ واحده اخرى مشارك بواحد 5 لي بلاغ ولا وحده، المهم مشارك بشي حاجه. واش هاد البارتيسيبون نمره 1 اللي مشارك بدي بلاغ نقدر انا نمسحهم لا طابل البارتيسيبون واش ولا لا؟ وجوستيفي فوت ريبونس. دونك هنا كتشوفوا بان حنايا عندنا علاقه اللي غندويو عليها هي هذه الفورين كي. حنا هنا كنعرفوا انه الكلي اترونجير او الانتيغريتي ريفيرونسيال عندها 3 الاحتمالات. عندها واش على حسب انت واش مخليها عادي فاش نهار صوب
تيليبورتي لا طابل ولا درتي لا اون ديليت كاسكاد اون ديليت سيت نول، يعني واش اختاريتي سيت نول ولا كاسكاد ولا خليتيها عاديه. الناس اللي هنايا ما فاهمين والو في هاد لابارتي كندوي عليها رجعوا لواحد الفيديو غادي يلقاوه في لو كور في البلاي ليست ديال الكور اس كيو ال، غتلقاو سميتو كونترين دانتيغريتي ريفرونسيال، وفهموا هاد لابارتي راها جد مهمه. مهم هنا يعني عندي 3 الحالات خاصني انا نقول على حساب يعني نحط راسي في شي حاله وندوي باش يعرفوك راك فاهم. انا هنا شنو قلت بانه سي يعني حطيت راسي في واحد الحاله العاديه اللي كنقول لكم تخدموا بها. اشنا هي ديك الحاله العاديه اللي كنقول لكم تخدموا بها؟ كنقول لكم في الاول كتكري انت لا طابل عاديه بلا ما كتحط حداها والو، يعني الا ما كدير لا اون ديليت كاسكاد لا والو. هادشي هي اللي قلت انا دابا هنا. قلت سي lors de la création de la base de données، يعني فاش كنت كنكريي لا باز، حيت حنا دابا هنا باقي ما كتبناش لو كود فاحنا غير كنديروها فرضيه. كون كنتي كاتب لو كود غتجي ساهله. كنقول ليه الا فاش يلاه غنكريي لا طابل nous avons laissé l'option par défaut pour les contraintes d'intégrité référentielle c'est-à-dire restricts، يعني انا جيت وكرييت لا طابل بشكل عادي ما درتش اون ديليت كاسكاد ولا اون ديليت سيت نول، ما درت والو. حنا كنعرفوا ان الا ما درت والو راه بحال درتي اون ديليت ريستريكس اون ابديت ريستريكس هي شرحتها انا في هذاك الفيديو اللي دابا قلت لكم رجعوا ليه. المفهوم ديالها انها كتمنع انك تسيبريمي شي حاجه عندها علاقه يعني استخدمت في دي طابل وحدين اخرين، هذه هي ريستريكت. لا بغيتي تحيد هذا المنع خاصك تختار سيت نول ولا كاسكاد، لا خليتيه فانت تتمنع ان هاد لا سوبريسيون توقع. دونك الوغ الا خليناه on ne peut pas supprimer une ligne de la table participant qui a des lignes de correspondance dans la table blague. الا لقينا هذاك السيد رقم 1 مثلا بغينا نسوبريميو هو ديجا شارك بدي بلاك، راه لا يقبل. تقدروا تجربوها من بعد في البراتيك، راه ما يمكنش يتسوبريمي لك. سي بون. وغطلع لينا ليرور اللي غتقول لينا كي اكسبريم كو لو بارتيسيبون ا سوبريمي اي اوتيليزي في واحد لا طابل وحده اخرى. هنا بغيت نعطيكم واحد لا رومارك مهمه اللي هي ما طرحاتش وما عندكمش في كجواب، ولكن بالنسبه للناس اخرين اللي باقي عندهم الامتحان وكان نفس السؤال، ولكن هنا قالوا لينا هنا جاو قالوا لينا peut-on supprimer une ligne de la table participant qui n'a aucune ligne de correspondance dans la table blague. يعني واحد البارتيسيبو كاين هنا في لا طابل وما عمرو شارك، يلا انا كرييتو في بارتيسيبو ما كاينش في لا طابل بلاك. واش هذاك ممكن سوبريميه؟ ممكن سوبريميه، ما يوقع فيه حتى مشكل صافي، حيت ريستريكس عندها علاقه مع دوك اللي ديجا استخدمتهم. اما اللي باقي ما استخدمتوش هذاك سوبريمي الدنيا هانيه ما يوقع فيه حتى مشكل واخا تكون مخلي ريستريكت. Très bien. دابا السؤال 5 قالوا لينا selon ce modèle un visiteur peut-il voter pour plusieurs blagues? Justifiez votre réponse. قالنا سيدي واش واحد الفيزيتور، حنا كنعرفوا الفيزيتور عادي يقدر يفوتي غير يعني هنا بلوغ فوت غنزيدوا ليها غير يفوتي شي حد غتزاد ستار. واش ممكن يفوتي بزاف ديال لي بلاغ؟ يعني انا دخلت ونفوتي بزاف ديال لي بلاغ. Un visiteur peut-il voter pour plusieurs blagues؟ انا هنايا الا غنفهم فيزيتور يعني هو فاش يلاه كيدخل في هذيك اللحظه فاش كيدخل راه كما كتشوفوا فاش غيدخل غتكون عنده اي دي سيسيون ديال وحده وهنا غيختار بلاغ عطينا حنايا غنكونوا التيب ديالها عطينو اونتي، يعني غيختار رقم ما تيديرش رقم ويدير فاصله ورقم اخر. الا بغى يختار بزاف ديال لي بلاغ غيضطر انه هو نفس لا سيسيون ديالو نعاودوها يعني نكريو بزاف ديال لي لين في لا طابل فوت ونولي السيد رقم 1 راه اختار البلوك 10 واختار البلوك 2 بحال هكذا. وهذا لا يمكن، علاش؟ لان الاي دي سيسيون كما كتشوفوا هنايا راه بيكا بريماريكي، يعني انا في هذه الحاله غنجاوب نو، غنجاوبوا نو صافي. انا نعطيكم جواب على اساس انه في نفس اللحظه ما كيقدرش يفوتي على اكثر من بلاك واحده اخرى، ولكن حنا كنعرفوا واحد كيستخدم انترنت تقدر تكونيكتا دابا وتختار شي بلاك ومن بعد تكونيكتا مره اخرى وتختار بلاك واحده اخرى. هنا اللي خصنا نفهموا ان لو فات انك تكونيكتيتي مره اخرى راه غادي يكون اي دي سيسيون تبدلات، يعني انت تعتبر فيزيتور واحد اخر ما كتعتبرش نفس الشخص، حيت هنا ما كيعطوكش انك تكونيكتا ولا شي حاجه باش يعرفوك. يعني انت الا بغيتي يعني تفوتي بزاف لي بلاك غير خصك تعاود تكونيكتا مره اخرى. وكاين حنا كندوي دابا على فيزيتور في واحد اللحظه معينه واش ممكن يفوتي بزاف ديال لي بلاك. انا عندي البروبوزيسيون ديالي هي بيان سور نو. دونك فوالا انا قلت لكم بور اون سيسيون دوني، يعني في واحد
يعني تكونيكتيت الاي دي سيسيون ريبريزونت البي كا. الا افترضنا سيبوزون كو لو فيزيتور بو فوتي سور بليزيور ولا بو فوتي سور بليزيور بلاغ، اييه يعني الا نفترض ان هذا الشيء ممكن، دونك اون دوا بوفوار انغيستري دون لو ميم اي دي سيسيون بليزيور ايدي بلاغ. يعني غير خاصنا نديرو بزاف ديال لي لين كما شرحت لكم دابا في لا طابل فوت اللي غيكون عندهم نفس الايدي سيسيون، يعني هذاك الفيزيتور اختار دي بلاغ ديفيرونت، وهذا الشيء كونتراديكتوار مع لو فات تاع ان اي دي سيسيون لا يقبل التكرار. علاش؟ لانه بي كا. دونك هنا داكشي علاش الجواب عندنا نو. وراه عطينا معاه جوستيفيكاسيون. دونك السؤال 6. Un participant peut-il participer avec plusieurs blagues? Justifiez votre réponse. هاد المره قال لك واش شي مشارك ممكن انه يشارك ببزاف ديال لي بلاغ. هنا نتوما كيما كتشوفوا عندنا لا طابل بلاغ، عندي الايدي ديالها وعندي هذاك البارتيسيبون. عادي نقدر ندير البلاغ رقم 1 شارك فيها البارتيسيبون رقم 1، ونعاود نكري ستار اخر وندير البلاغ رقم 10 شارك فيها البارتيسيبونيت رقم 1. هادشي عادي باين من هنا من الشوفه بانه عادي صحيح ممكن. Donc pour cela, on a le jawab عندي oui, en effet dans la table blague on peut avoir des blagues différentes عندهم idées différentes ayant le même IDP. ماشي مشكل IDP تعاود، حيت الفورين كاي ماشي مشكل انها تعاود ولا كاع ما تكونش الدنيا هانيه. دونك عادي ممكن. السؤال الاخير هما قالوا لينا بروبوزي واحد الام سي دي كوريسبون شيما ريلاسيونيل سويفون. دونك كما كتشوفوا هذا الشيما ريلاسيونيل عندي لي اف كا هما اللي غادي يتحولوا، غير نرجع بهم اللور لي ريلاسيون كي كانوا. انا نعطيكم لا بروبوزيسيون ديالي. دونك هنا غتكون عندي لا طابل فيل، لا طابل بارتيسيبون، بلاغ او فوت، كل وحده فيهم عندها الايدونتيفيون مسطر. فاش كنكتبوا لي شون ما كنكتبوش هذاك اللي كانت حداه دياز، الفورين كي ما كيتكتبش في الام سي دي، هو اللي يعوض، هو اللي كيرجع يتحول لا ريلاسيون. داك اللي كان حداه دياز تحيد، هو اللي تحول لهاد لا ريلاسيون اللي خاصها تكون فيها هنايا الواحد في الماكس. نفس الطريقه هذاك الاي دي بي اللي كان في البلاغ حيدته ودرت هنا الواحد في الماكس، وكذلك بالنسبه للفوت حيدت هذاك اي دي بلاغ ودرت الواحد في الماكس. فوالا دونك كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. مرحبا بالاسئله ديالكم، نتلاقاو ان شاء الله مع تصحيح الاجزاء الباقيه. السلام عليكم.